Moi je sais، انا نشوف بعيد، انا قاعد نحلل بعيد، قاعد نشوف منين جا المشكل وكيفاش صرات. الجزائر تنجم تكوبي الغاز، الامريكان قاعد يقول لها coupez، coupez، خلينا ندخل l'Europe. و l'Espagne درك قاعدة تقول لهم تطلق لي الغاز sinon نخلق لك مناوشات مع المغرب. المغرب هو الرابح الوحيد في الكلمه، يعني ما يدي ما يجيب، هو ما عنده. Attends. غدوه يتقلب عليه السياسة الجزائريه، c'est bon، هزوا الماء، ترجع الصحراء صحراء والمغرب مغرب والجزائر جزائر، ما كانش مشكل في هذه. Exactement، mais bon. الناس راهي ما فهمتش، الناس راهي ما فهمتش حاجه، ما فهمتش علاش كاين un problème، كاين خلل، un bug entre l'Espagne et l'Algérie. Il n'arrive pas à comprendre ça. راهي باش الجزائر اللي تجيري لازم يفهموا باللي المشكل راه مشكل غاز، مشكل راهي كان دولة غوله قاعدة تجيري في le monde، هي اللي راهي تمد في les ordres للجزائر. اليوم راهم يمشيو بالورقة وال stylo. C'est vrai، c'est vrai. هما ما فهموش، هما ما فهموش، هما يحسبوا بالجزائر هذه قوة وتهز في décisions، نديرين في رسالة باللي رانا قوة عظمى، وكيفاش المغرب تهضر معايا هيك وكيفاش l'Espagne تهضر معايا هيك، خاطيكم كلشي. الازمة راهي جات من الروس والامريكان، راهي خاطينا حنا، راه ولا الاسبانيا هذه راهي ما كان منها والو، والمغرب ما كان منه والو، وحنا ما كان منا والو. حنا ما نقدروا، on pèse pas pour l'instant، on pèse pas sur l'échiquier international، c'est tout. عندنا حاجة واحده، الله غالب، الله غالب، ما عندناش دبلوماسية في الخارج، الله غالب. غير تنظم شوية امورها مع l'étranger باش نبانوا ورانا. Exactement، mais قادرين نكونوا حاجة mais déjà ال marché داتو la Chine، ال marché تاع la Russie داتو la Chine، الجزائر ما دارت والو، الجزائر راقده. ال marché داتو la Chine. Voilà، ماشي غير ال marché تاع، même les marchés تاعنا بعد en Afrique، حنا ما دينا والو. نهضر لك على التقسيم الجديد، هذا التقسيم الجديد، ما نهضروش على l'Afrique، l'Afrique مازال راهم يرجعوا لها من بعد. راهم جايين لها، راهم جايين لها فتحي، راهم جايين l'Afrique، ils arrivent. Oui، ils arrivent، mais problème اليوم حنا la Chine، هضرنا على الحرير في الجزائر، الشراكة مع معاهم في الحرير، وعلاوه نتاعنا هذاك اللي حاكم الحكم ما على بالو بوالو، باش يهضر مع الروس باش ننفيستيو مع الروس، les Russes، ولينا نهضروا على الحرير في la Chine وخلينا كلشي داتو اللي كاين في la Russie داتو la Chine. المستفيد الاكبر في هذه الحرب هذه c'est bien la Chine. La Chine ما فهم. والامريكان. Non، mais les politiciens، bien sûr les politiciens فاهمين. الامريكان هو قاعد يصوفي في روحه، على بالو بلي جاياتو كبيرة مع la Chine، جاياتو كبيرة. شوف فتحي، فتحي، arrête، فتحي، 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 ما نقدرش نخليك تكمل parce que درك نقول لك حاجه، نقول لك حاجة ونكوبي و les auditeurs. انا نطرح عليك سؤال بسيط. لما تشكلت l'ONU، ونطرح سؤال على الناس، الدول اللي داو حق الفيتو هما المنتصرين في الحرب، on est d'accord؟ Normalement، il y en a qui ont rien à voir là. بالعقل، non، كاين خمس دول، أربعة منتصرين في الحرب: الإنجليز، فرنسا، الأمريكان والروس. La Chine كيفاه دخلت؟ Très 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 bien، هذيك هي اللي قلت لك عليها، غير دوك اللي ريبونديت، قلت لك كاين ناس ils ont rien à voir. فاه دخلت؟ هذوك داروا الحرب وهي دات الفيتو. علاش دات الفيتو؟ شكون عطاها الفيتو؟ شكون اصلا دار لها قدر؟ Oui. شوف شوف la politique كيفاش. Alors هاي كيروزي راسك انت درك. ما تكروزي راسك ما والو، الامريكان اللي عطاها حق الفيتو ودخلها. علاش دخل la Chine؟ La Chine ما تسوى والو هذاك الوقت، ما تسوى والو، لا تكنولوجيا، ما نهضر كاع، لا كيما حبيت، ما تسوى والو. رايبه، كانت رايبه. ما كانش، ما كانش كاع، y a rien. كانوا يجريو ورا الزواوش باش ما ياكلوهمش الزريعه. بعد تشوف انت هذوك فداو حق الفيتو هادو. C'est الامريكان. علاه؟ Parce que الامريكان الحليف الاول تاعو الانجليز، بصح الامريكان في الحرب العالمية الثانية عنده عداء لفرنسا، وفرنسا عندها عداء. L'Europe كامل. Non، ما كانش l'Europe هذاك الوقت. فرنسا كامل ما على بالوش بها. فرنسا عندها عداء للامريكان، ما تنساوش دخلت l'OTAN وقت ساركوزي برك. Donc pour lui les États-Unis لازم يجيب عنصر ضعيف يستعملوا غدوه comme contrepoids, parce que si jamais فرنسا qui n'est pas d'accord ni avec l'Anglais ni avec l'Américain, automatiquement, elle sera beaucoup plus positionnée avec la Russie. دخلوا la Chine. وكي دخلوا la Chine علاه؟ Attention، نزيد نعطيك معلومة اخرى. علاش دخلوا la Chine ما دخلوش par exemple الهند؟ لانه الهند n'était pas communiste, mais la Chine, le maoïsme, c'est une doctrine communiste بصح opposée au communisme russe. ما يتفاهموش. Et c'était le plus grand pays اللي عنده des frontières مع le communisme russe, c'est le communisme chinois. Ce qui a permis de préserver une bonne partie de l'Asie من le communisme russe. كيما داروا في les territoires arabo-musulmans l'islamisme تاع Lawrence d'Arabie pour bloquer et contrer l'arrivée du communisme en terre d'islam. Voilà سيفتي. سي رحماني. العالم تكتوكا. امين. ربي يشافيك حضارة. ان شاء الله ان شاء الله يشافينا شوية. قول لي تنجم دير لنا live على المشكل هذا ولا؟ Bien sûr، لازم live spécial. نديرو live spécial وحده. Voilà باش يفهموا الناس باش يسكتوا ما عادش يجبدوه المغرب، ما عادش يجبدوه في الطريق. ايوا ديما Pour rien مسكين، pour rien، راه c'est la monarchie pour rien. بعدوا على الكرسي ولعب كيما تحب في المغرب، يعني il est récupérable. Non, le pays شوف. البلاد هذيك elle est récupérable، pour moi elle est récupérable. شوف نحكيو على les monarchies مع الامريكان، مع الروس، مع l'Angleterre، مع كيفاش درك الحرب البارده بين الامريكان و l'Europe. كيفاش نستفادوا منها حنا exactement. Très bien، كيفاش حنا نخرجوا بنتيجة puisque c'est l'occasion jamais. الحرب هذه مش راح. شوف فتحي، ال live الجاي عاود عيط، انا ça y est يعني كوليت الحضرة راح تروح لي. يا الله يخليك. Je te remercie، ربي يعيشك. Merci beaucoup. C'est moi qui te remercie. Merci beaucoup. À très bientôt ان شاء الله كي نتلاقاو تجيني ولا نجيك. À très bientôt ان شاء الله. ماهوش مشكل، مرحبا بك. ربي يعيشك. ربي يعيشك خويا صح. Bon, désolé, je prends plus d'appels عييت الله غالب. C'est un peu normal, mais c'était très agréable. Je remercie tout le monde. كاين واحد posa des questions sur زكار، sur le rapport مع الروس الامريكان. هذا موضوع واحد اخر. هذه c'était la politique de De Gaulle à l'époque، وين يقدر يخبي الجزائر باش ما يدخلهاش l'investissement américain et anglais ويطير فرنسا. Il fallait يخبيها dans le cercle des socio-communistes ولا du socialisme politique et cetera, et c'est ce qu'il a fait, et bien sûr avec ce que j'appelle أنا بومدين 2, parce que Boumdine 3 était excellent, Boumdine 1 était un agent de la France, Boumdine 2 était entre les deux, un autocrate, à moitié obéissant à France, à moitié servant certaines ambitions تاعو. Bonsoir tout le monde, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هكا الحرمات اللي terras honoris libertas, terre honneur liberté, c'est la devise تاع le FFV, du massinisme, vive le massinisme et vive le FFV si demain il renaît de ses cendres.